راح نشوف المباريات معاكم مباراة ورا مباراة، نحلل الأداء الفني ونبرز أفضل اللاعبين وأفضل الفرق والمدربين، ثم نصل في الختام إلى مباراة الأسبوع ولاعب الأسبوع وأيضا مدرب الأسبوع، قبل أن يعود كاظمة بقوة ويقلب الطاولة والمباراة في الربع الرابع. السبب أن اخترناه اللاعب كان الأكثر حسما في المباراة دون نقاش. حضوره الذهني في آخر 5 دقائق كان العامل الأهم في قلب النتيجة. نرحب فيكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجنا سلتنا في كويتنا، حلقة نعود فيها معكم لحصاد مباريات دوري الدرجة الأولى، جولة حملت الكثير من الإثارة، تقلبات في النتائج ومواجهات حسمت في التفاصيل الصغيرة، وأخرى فرض فيها التفوق الفني والبدني نفسه بوضوح. 5 لقاءات قوية رسمت ملامح هذه الجولة، شاهدنا فيها مباريات قمة حتى الثواني الأخيرة، ونجوم عرفوا كيف يفرضون أنفسهم في اللحظات الحاسمة، وأجهزة فنية قدمت قراءات تكتيكية مميزة صنعت الفارق داخل أرضية الملعب. راح نشوف المباريات معاكم مباراة ورا مباراة، نحلل الأداء الفني ونبرز أفضل اللاعبين وأفضل الفرق والمدربين، ثم نصل في الختام إلى مباراة الأسبوع ولاعب الأسبوع وأيضا مدرب الأسبوع، كل ذلك كعادتنا بلغة فنية هادئة وقراءة واقعية للمشهد. ابقوا معنا، سلتنا في كويتنا تبدأ معاكم الآن. المباراة الأولى كانت في يوم الاثنين 8/12/2025، جمعت نادي كاظمة ونادي برغان، واستطاع نادي كاظمة الفوز بنتيجة 91-88. مباراة مثيرة حتى الثواني الأخيرة، شهدت تقلبات كبيرة في النتيجة، حيث تقدم الجرين بفارق وصل إلى 18 نقطة قبل أن يعود كاظمة بقوة ويقلب الطاولة والمباراة في الربع الرابع، مؤكدا شخصيته كمنافس يعرف كيف يفوز في المباريات الصعبة. عندنا ملخص فني لهذه المباراة. الجرين سيطر مبكرا عبر التحرك الجيد بدون كرة والاختراقات المباشرة. كاظمة صبر تكتيكيا وراهن على الدفاع والتحول السريع اللي هو الفاست بريك وترانزيشن في النصف الأخير. الربع الرابع كان نقطة التحول الحقيقية، حيث تفوق كاظمة ذهنيا وبدنيا في المباراة. عندنا أفضل لاعب اللي هو جيجوان جونسون، لاعب المحترف في نادي كاظمة، سجل 35 نقطة وعنده 12 ريباوند ونسبته 92% في الرميات الحرة، ولعب 40 دقيقة في المباراة. السبب أن اخترناه اللاعب كان الأكثر حسما في المباراة دون نقاش، تحمل المسؤولية الهجومية في أصعب فترات اللقاء، استقل الأخطاء الدفاعية للجرين بذكاء خصوصا من خط الرمية الحرة، وطبعا المكان المحبب لجيجوان. حضوره الذهني في آخر 5 دقائق كان العامل الأهم في قلب النتيجة. نجم اللحظة ونقطة الارتكاز الهجومي لكاظمة في العودة بالمباراة والفوز في هذه المباراة. وأيضا بالنسبة لنادي الجرين عندنا أفضل لاعب اللي هو لوف روبنسون، سجل 25 نقطة، عنده 7 ريباوند و4 أسيست، كان له تأثير هجومي واضح، وسبب اختيارنا له قاد هجوم الجرين طوال 3 أرباع، تنوع في التسجيل، اختراق،
تسديد، رميات حرة، خلق حلول فردية في أوقات الركود الهجومي عندما تلقى عليه المباراة. لحظة التحول في هذه المباراة كانت سلسلة تسجيل وصلت إلى 15-4 لصالح نادي كاظمة في الربع الرابع. انخفاض تركيز نادي الجرين وارتفاع معدل فقدان الكرة الترنوفرز. استقلال كاظمة لكل هجمة تقريبا سواء من العمق أو من الأجناب. كاظمة كسب المباراة بالشخصية والخبرة. الجرين خسرها ذهنيا رغم التفوق الفني لفترات طويلة. مباراة تؤكد إدارة اللحظات الحاسمة أهم من التفوق الرقمي. نذهب إلى المباراة الثانية وجمعت نادي الكويت ونادي القادسية، وكانت مباراة نارية، وكانت يوم الاثنين 8/12/2025 وانتهت بفوز الكويت 96-82. مواجهة كلاسيكية جاءت بإيقاع متدرج، حسمها نادي الكويت بواقعية عالية وتنفيذ هادئ في النصف الثاني، مقابل محاولات القادسية التي لم تكتمل بسبب ضعف الفاعلية في اللحظات المفصلية. عندنا تحليل فني لهذه المباراة. بداية متوازنة مع تبادل التقدم من الفريقين. الكويت فرض إيقاعه من الربع الثاني عبر السيطرة على الريباوند واللعب داخل العمق. القادسية عانى في التحول الدفاعي خصوصا بعد فقدان الكرة. الربع الثالث كان نقطة الحسم الفعلية في هذه المباراة. أفضل لاعب في نادي الكويت لاعب حمد عدنان، سجل 21 نقطة. كانت فاعليته الهجومية جدا عالية، حضور بدني مؤثر في المباراة. وسبب اختيارنا له أنه كان اللاعب الأكثر ثباتا في الأداء طوال اللقاء. عنده تنوع هجومي، اختراق، تصويب، رميات حرة، سجل من كل مكان. استثمر أخطاء دفاع القادسية بذكاء، منح فريقه أفضلية واضحة كلما كان داخل الملعب. لاعب يلعب بهدوء لكن تأثيره مباشر على النتيجة. أفضل لاعب بنادي القادسية واللي هو براندون دومينيك، سجل 20 نقطة وعنده 10 ريباوند وقاتل حتى النهاية. السبب الفني للاختيار حمل العبء الهجومي الأكبر لفريقه، تفوق بدنيا داخل منطقة الزون وحاول تقليص الفارق في أكثر من مناسبة. خسر المعركة الجماعية لكنه كسب المواجهة الفردية، مقاتل حتى آخر دقيقة رغم تفوق المنافس تكتيكيا. لحظة التحول تفوق الكويت في نقاط الفرص الثانية، انخفاض نسبة تسجيل القادسية من خارج القوس، سلسلة نقاط متتالية للكويت وسعت الفارق إلى رقم مريح. خلاصة المباراة: الكويت فاز بالانضباط والسيطرة البدنية. القادسية افتقد للحلول الجماعية عند البرشر والضغط عليه. نذهب إلى المباراة الثالثة وكانت في يوم 14/12/2025. جمعت نادي صليبخات ونادي النصر، وفاز نادي صليبخات 118 مقابل 97. مباراة هجومية مفتوحة الإيقاع، فرض فيها الصليبخات أسلوبه من البداية وحسم المواجهة مبكرا بفضل السرعة في التحول اللي هو الترانزيشن والفاعلية العالية داخل المنطقة. أما النصر حاول العودة لكن الفوارق البدنية والتنظيمية كانت واضحة بين الفريقين. الصليبخات بدأ المباراة بقوة وسجل أفضلية مبكرة، تفوق واضح في اللعب الانتقالي الفاست بريك. ملخص فني سريع: الصليبخات بدأ المباراة بقوة وسجل أفضلية مبكرة،
تفوق واضح في اللعب الانتقالي اللي هو الفاست بريك. النصر عانى دفاعيا خصوصا في العودة السريعة. الفارق اتسع تدريجيا حتى وصل إلى نتيجة كبيرة. أفضل لاعب في هذه المباراة من نادي الصليبخات مايكل ديكسون، سجل 42 نقطة، كفاءة تهديفية عالية، قائد الإيقاع الهجومي. سبب الفني لاختياره اللاعب الحاسم بلا منازع في اللقاء، تنوع في التسجيل، اختراق، تصويب متوسط، رميات حرة، استغل المساحات بشكل مثالي. كل محاولات النصر للعودة توقفت عند وجوده أمام المهاجمين وتحت السلة. أداء هجومي استثنائي عندما احتاجه الفريق، كان حاضرا دائما. أفضل لاعب لنادي النصر اللاعب محمد ماجد، عنده 14 نقطة. والسبب الفني اللي جعلنا نختار هذا اللاعب الأكثر توازنا في صفوف نادي النصر، حاول ضبط إيقاع الفريق هجوميا، تحمل مسؤولية بناء اللعب تحت الضغط. رغم الخسارة كان الأكثر تأثيرا نسبيا، أداء قيادي في ظروف صعبة. لحظة التحول في هذه المباراة تفوق الصليبخات في النقاط من التحولات السريعة مثل ما قلنا اللي هي الترانزيشن، سلسلة تسجيل كبيرة وسعت الفارق لأكثر من 20 نقطة. انهيار دفاعي للنصر في الربعين الثالث والرابع. الصليبخات فاز بالسرعة والعمق الهجومي. النصر بحاجة لمراجعة التنظيم الدفاعي والعودة السريعة. مباراة تؤكد خطورة الصليبخات هجوميا هذا الموسم، وديروا بالكم من القادم. والمباراة الأخرى كانت بين نادي القادسية ونادي الساحل، وكانت في يوم الخميس 11/12/2025، وانتهت بفوز نادي القادسية 130 مقابل 72. مواجهة من طرف واحد فرض فيها القادسية سيطرته المطلقة منذ صافرة البداية، وقدم واحدة من أقوى مبارياته في هذا الموسم أمام الساحل الذي حاول الصمود، لكن الفوارق الفنية والبدنية كانت كبيرة جدا بهذه المباراة. سيطرة القادسية واضحة في جميع الأرباع، تفوق كاسح داخل المنطقة، منطقة الزون، ضغط دفاعي عالي نتج عنه نقاط سهلة وسريعة. الساحل عانى في بناء الهجمة والخروج من الضغط. أفضل لاعب بنادي القادسية اللي هو إبراهيم الشمري، سجل 32 نقطة، عنده تنوع هجومي وحضور شامل. السبب الفني لاختيار هذا اللاعب الأكثر تأثيرا في المباراة، سجل من مختلف الحلول، اختراق، تصويب، ورميات حرة، تحركات ذكية بدون كرة، حافظ على نسق الفريق حتى مع اتساع الفارق. أداء ناضج يعكس لاعب جاهز للمباريات الكبيرة. أفضل لاعب في نادي الساحل اللي هو عبد الله العازمي، سجل 15 نقطة، عنده محاولات فردية، تحمل المسؤولية، الأكثر ثباتا هجوما في فريقه، حاول كسر الضغط القساوي، تحرك بين المساحات رغم قلة الدعم، أداء إيجابي قياسا بسير المباراة، لاعب قاتل حتى النهاية رغم صعوبة اللقاء. لحظة التحول بهذه المباراة بداية قوية للقادسية وسلسلة تسجيل مبكرة. اتساع الفارق في الربع الثاني حسم المباراة ذهنيا. انهيار دفاعي للساحل أمام الضغط المستمر. القادسية قدم عرضا متكاملا هجوميا ودفاعيا. الساحل بحاجة لإعادة تنظيم دفاعي وتخفيف الأخطاء. رسالة قوية من القادسية لبقية فرق الدوري: نحن قادمون.
لدينا مباراة أخرى أيضا في يوم الخميس 11/12/2025 بين نادي القرين ونادي العربي، وانتهت بفوز نادي القرين 96 مقابل 75. مواجهة متقاربة ومشحونة فنيا، حسمت بتفاصيل صغيرة في الربع الأخير، حيث أظهر القرين هدوءا أكبر في إدارة الإيقاع، بينما عانى العربي من فقدان التركيز في اللحظات الحاسمة. المباراة سارت بنسق متوازن حتى منتصف الربع الثالث. القرين تفوق ذهنيا في الدقائق الأخيرة، خصوصا في الدفاع على حامل الكرة. العربي نافس بقوة عبر الاختراقات، لكن افتقد للفاعلية من خارج القوس عند الحاجة. أفضل لاعب في نادي القرين لوف روبنسون، سجل 26 نقطة وعنده حضور هجومي ثابت وحسم في اللحظات الأخيرة. السبب اللي اخترناه كان هو المحرك الهجومي الأول للقرين، تنوع في الحلول، اختراق، تسديد من مناطق متوسطة، وأيضا نجاحه في تسديد الرميات الحرة. تحمل مسؤولية عند تقارب النتيجة، قرارات صحيحة في الدقائق الحاسمة، قائد هجومي يعرف كيف يقلق المباراة. وأيضا عندنا أفضل لاعب من النادي العربي عبد الرحمن كوسار، سجل 23 نقطة، طاقة عالية ومحاولات مستمرة. كان الأكثر نشاطا وتأثيرا في صفوف نادي العربي، هاجم السلة بشجاعة وحافظ على الفريق قريبا من النتيجة. تحركاته ذكية بدون كرة، وكانت له محاولات لرفع الإيقاع. أفضل عناصر العربي رقم الخسارة. لحظة تحول المباراة، فقدان العربي للكرة في هجمتين متتاليتين بآخر 3 دقائق، استقلال القرين للأخطاء وتسجيل نقاط سهلة من الرميات الحرة. إدارة ذكية للوقت من نادي القرين. القرين كسب المباراة بالتركيز والهدوء. العربي قدم أداء محترما لكنه خسر التفاصيل. مواجهة تؤكد تقارب المستوى في فرق منتصف الترتيب. عندنا ترتيب دوري الدرجة الأولى. يتصدر نادي الكويت، لعب 6 مباريات وفاز 6 مباريات وعنده 12 نقطة. المركز الثاني نادي كاظمة، لعب 6 وخسر 1 وعنده 11 نقطة. الصليبخات الثالث، لعب 6 وعنده خسارتين وعنده 10 نقاط. القرين الرابع، لعب 6 وخسر 2 وعنده 10 نقاط. القادسية الخامس، لعب 6 وخسر 2 وعنده 10 نقاط. النصر لعب 7 وخسر 5 وعنده 9 نقاط. الساحل لعب 7 وخسر 6 وعنده 9 نقاط. العربي لعب 7 وخسر 7 وعنده 7 نقاط. مثل ما قلنا لكم راح يكون في كل نهاية حلقة عندنا مباراة الأسبوع اللي لعبناه واللي سجلنا في هذه الحلقة. مباراة الأسبوع بين نادي كاظمة ونادي القرين، وانتهت بنتيجة 91 مقابل 88. كانت أعلى مستوى تنافسي بين جميع مباريات الجولة، تقلبات كثيرة وكبيرة في النتيجة. القرين تقدم بفارق وصل إلى 18 نقطة، حسم في الدقائق الأخيرة، صراع ذهني وتكتيكي حتى آخر ثانية، أداء فردي وجماعي عالي من الطرفين. المباراة جسدت معنا دوري الدرجة الأولى الحقيقي. لاعب الأسبوع ججوان، لاعب نادي كاظمة. أرقام اللاعب في هذا الأسبوع: 35 نقطة أمام القرين وعنده 12 ريباوند، والرميات الحرة سدد 14 ياب 13 ولعب 40 دقيقة كاملة، وكان الحاسم الأول في الربع الرابع بفوز فريقه. أسباب اختياره: كان أعلى تأثير فردي في مباريات الجولة، تحمل المسؤولية في أصعب مباراة، سجل تحت الضغط وفي لحظات الحسم،
قاد عودة فريقه من تأخر كبير للفوز. لاعب حسم الجولة بأكملها وليس مباراة واحدة فقط. مدرب الأسبوع مدرب نادي القادسية، وأسباب الاختيار: فوز كاسح أمام الساحل 130-72، أعلى انضباط تكتيكي هذا الأسبوع، توزيع ممتاز للدقائق وإدارة الإيقاع، تنوع هجومي واضح ومشاركة جماعية، إعداد ذهني عالي للفريق منذ البداية، مدرب قدم درسا تكتيكيا متكاملا في السيطرة والإنهاء. هكذا نختتم حصاد الجولة في دوري الدرجة الأولى. مباريات قوية، حسم في التفاصيل، ونجوم عرفوا كيف يفرضون أنفسهم في اللحظات الحاسمة. الجولة القادمة تحمل الكثير من التحديات، ونكون دائما معكم في سلتنا في كويتنا في الحلقات القادمة. إلى هنا وصلنا إلى النهاية، ولكم تحياتي وليد محارب القحطان.